Exemple انواع تاع الصحاب، كاين les modèles كيما هذا مزايدين هنا، هذا تاع كاين اللي قال العرصات يختلفوا على الصخاب. الصخاب راه عنده قدام اسم، يقولوا له عجنه، عنبر والصخاب، كاين ثلاثة اسماء عنده. عاود لي. العجنه والعنبر والصخاب، هذا ما عنده ثلاثة اسماء. لا، الاسماء هذو هذا كل واحد كيفاه يقول. فقط ما كاينش اختلاف بيناتهم. ما كاينش اختلاف عادي. صحيح. قال العنبر خاطر علاه الريحة تاعو اللي قال طيبة، المادة اللي مصنوع بها. المادة اللي مصنوع بها. كاين اللي قال هنا كيما الزواق هذا نزيدوا له، لا. كاين هنا عنبره، كاين تاع ثلاث اراس، اربع اراس كيما هكذا، exemple هذا عنده اربع اراس. Oui. كاين هكذا زايدينو هنا اللي قال تاع نواره، هكذا نواره. كاين حاجة simple كيما هذا، هذا راه قال فيه من الريحة. كاين هذا حاجة simple كيما هكذا مخطوط. وقد ما يكون معقد قد ما يغلى ولا؟ قد ما يكون اللي قال الريحة نتاعو قوية. وهذا قد كاين هذا تاع عرايس، هذا اللي قال مخدوم باللويس. Oui. زايدين اللويس هذا. كيما هذا تاع عرايس. وكاين حاجة normale تاع اللي قال بنات ولا صقار هكذا. ما فيش الريحة، هذا اللي قال تاع زواق تاع زينة تاع برك. كل يوم. Normal. هذا تاع بنات. كاين حاجة vrai برشاوي كيما هكذا. هذا جوهر، هذا نوريك عنبر. شوف هذا عنبر شاوي كيما هكذا، هذا زايد له الجوهر، بالجوهر زايد له جوهر، هذا كيما هكذا. هذا عنبر شاوي، هذا فيه ريحه طيبة زينة. شو نشم؟ قوية الريحة تاعو قوية هذا. وهذا ثاني وهذا زيد له هذا جوهر، هذا اسمح جوهر. لي، هذا خمس عرس ولا؟ كيما هذا. هذا عنده زوج، عنده خمس عرس هذا. شفتها انت علمت كلمة العرصين. ها؟ وزايد له هذا، راه كاين هنا عنبر، راه كاين يختلف بها العنبر، كاين اللي يزيدوا له هنا كيما هذا يزيدوا له جوهر. كاين اللي قال كيما وريته لك. كاين كيما هكذا يزيدوا له هنا تاع الوردة. تاع النحاس، الوردة. كيما هذا عنبر شاوي، هذا vrai هذا. السنة نشموه. هذا فيه. روعة. والعنبر حنا فاهم نديروه. نديروه كيما هكذا مشوارة. هكذا ونديروه في بايط كيما هذم. علاه؟ Parce que باه يشم يقعد الريحة نتاعو. الريحة هكذا نديروه. يسمى تروح مع الوقت لا، الريحة لا. هذيك. يعني كي العنبر كي ديروه مشوارة هكذا وتوسع عليه وديروه الداخل تقعد الريحة نتاعو ما تروحش. الله يبارك. هذا العنبر. وفي الأسعار دوك؟ الأسعار كل واحد يختلفوا الأسعار. من قداش لقداش؟ كاين تاع من 120 عندنا حتى تاع 700، كيما هذا 720. الله يبارك. خاطر علاه الحر. كاين حاجة moyen، حاجة normale دير 120، 180. وكاين تاع 40 و45 وهذوك. هذا تاع 45 صغار بصح ما فيهمش الريحة. كيما هذو رخاص. هذا moins cher. يسمى اللي يشتري واحد يشتري له، كون يشري له وحده حاجة كيما يسمى راه. هاي واه. وكاين دوك نوريك الجوهر. وري لي. الجوهر كيما هاك. هذا يعني ثاني نعتبروه مسخابة. هذا لا، لا، هذا جوهر واحد آخر. هذا جوهر عنده كاين les modèles تاع جوهر أنواع. كاين هذا جوهر عادي. وكاين جوهر vrai، حاجة هذه اللي يولد. Exemple كيما هذا. هذا جوهر vrai كيما هذا. Bon هذا من العنبر c'est bon. صايب. روعة. هذا صحيح. الجوهر. هذا d'origine. هذا اللي يولد، هذا ديرو في القطن يزيد. شنو يزيد يعني؟ يزيد يولد. هو يزيد اللي قال يكبر. يكبر، ينمو. صح. ينمو. هذا صحيح. ديرو في القطن. وهذا السعر تاعو شحال؟ هذا دير 1550. مليون ونص. مليون ونص. وراه يختلف الجوهر، فيه انواع، كاينه حاجة تاع زواق تاع زينة كيما هكذا. هذا يدير 240. هذا بالمسكيه. الله اكبر. ها؟ هذا زايد له مسكيه، هذا تاع زواق. Exemple كيما اللي قال هذه التصديره تاع هذه اللي هنا. هذه التصديره تاع ربع بوسعادي. هذا بالربع بوسعادي، هذه بالجوهر، بالعنبر، بالمحزمه. هذه قداش تاع التصديره هذه؟ كيما هذه التصديره واحد 4 ملايين ب les accessoires. احسب لي، احسب لي. هذه. كيما الروبه هذه دير 750. كاين جوهر هذا حر دير مليون ونص. كاين اسمح لي، اسمح لي. 22 100 زيد كمل. وكاين هذا تاع اللي قال العنبر كيما هذا راح يدير 700. ها. هاي روح 3 ملايين. محزمه بالجوهر. هذه راه دير واحد، دير المليون هكذا. الله يبارك، ايه 4 ملايين، ايه ثم صبعت، الله يبارك. هذا هو. هذا واخر كلمه، وش يعني في رايك انت؟ راه مطلوب في السوق ولا مش مطلوب؟ مطلوب السوق، وخط عليه parce que اللي قال العنبر بوسعاد وجو هذا مطلوبين. ويدوهم الاجانب ولا ما يدوهمش؟ c'est bien sûr يدوهم. الله. فيعرفوا على التقاليد تاع. وفي الاخر شكون انت؟ انا. ها؟ انا بسيراج. الله يبارك، شكرا جزيلا سيدي. صح.